واه بجاية، أبالك بجاية، أزول فلاون، القراقير، أبالكم بدا قرقور، أبالكم طايحين خشير تضربوا في الدراري. علاه تحشبوش تضربوا دراري زوج صغار تقلعوا لهم سراويل؟ تحشبوش؟ حسبوا رواحكم bagarreurs، حسبوا رواحكم ضاربين. انتوما جياح، انتوما هو البرخص في العالم، برخص. بفو دين والديكم كاع، صدق عليا، بفو عليكم عنصريين. انتوما عنصريين وجهويين، خليتها فيكم فرنسا. انتوما ولاد فرنسا، انتوما جياح. وذا الاعلام اللي راكم ديروا هذا غادي نقبر نقطع لك فوق الريحه. شباكم شي كبار يتفرجوها البرير الجياح. تضربوا الدراري، ارواحوا منا لصحاح، ارواحوا منا تقولوا لنا بلي غادي نضربوا، نجو يجي الرئيس en personne تجي فمك دير امك بالدخله تاع الجزائر تدوه كيف حتى الخرجه وهضر مع الرئيس. تعرفك راجل، اقسم لك بالله العلي العظيم من الدخلة تاع الجاية وتدو في الكف في الكف في الكف حتى الخرجه نمرديكم. اقسم لكم بالله العلي العظيم نقطع عليكم الذوق. مانيش حشمان، ماشي رجال راهم عندكم، راني حشمان بولير. راكم قاعد تخدموا هنايا غير نتوما قاضبين الكوش، نتوما قاضبين les hôtels، قاضبين الكباريات، قاعد تخدموا هنا في وهران. ها شكون كباريات تاعكم؟ ها شرا صاير عندكم الخماج؟ ال festival اللي درتوه في الصيف خامجين. تقولوا وهران منا ومنا، وهران نضيف عليكم، نقي عليكم وهران، وهران رجال عليكم مرخص. وانا راني رئيس مانيش عنصري، انا كاع الولايات نتاع بلادي مرحبا بهم كاع تاوعي وكاع نضرب عليهم، لا سيما انتم الجياح ومرخص وبرير. نتوما سي تخدموا، نتوما زيتون خلاتها لكم فرنسا، كنتو تقعدوا فيه وتعصروه وتبيعوا الماء ديك لاله خديجة ولا لا موموش، يسيل الماء روحها عين طرقه تعمروا في القلعة وتبيعوا لنا، رانا نشرو عليكم. ها نتوما la mafia attaque le pain. نتوما ما تخدموا والو، نتوما zéro في ال zéro. نتوما تخدموا قبل دير البلاد، البلاد رافدها غير الغرب والشرق والجنوب والاخر، نتوما ما كان والو. مالك نتوما بجاية déjà ما تفاهمش مع تيزي وزو، مدابسين مع بعضكم، قبايل في قبايل، بلا بينا حنا كاع عنصريين وجهويين. هنا اللي شيطان عندكم شي رجال راهم موقفينكم، هاجموا على رواحكم، ما تخلوناش نخرجوا عليكم للعيب. هضروا وكذوك حنا نتقاتلوا على جنب ولا تاع بلاستيك ولا كيفاه الجياه. انا تضربوا في الدراري غوريان طايحين في 60 واحد، تفو عليكم. وانتم الامن وين كنتوا طردوا في الناس، الناس جاية تجري تخزن عندكم، تفو عليكم. البوليسيه البرير، لقاءات مع الهمل، لازم لقاءات مع الهمل. تهرب يا الهمل ودير les renseignements تاعك. واش هذا الزبل هذا اللي صار في البلاد؟ تفو عليكم جاويين من عند الروس. الرايس رب البلاد قال على ربي دي انا مربى اليوم، انا راني في يوم من مرقت راني كنخمم نخسرها هذه الولاية انايا. بفو بيكم بلي فان تاعكم، بفو غوريا ندير ولا كيما هكا جياح. la mafia attaque le pain. المزيتين امالك مزيت، راك مزيت امالك، راك مزيت انت تما لا راك وغادي تخلصوها غالية. نتوما بديتو الحرب، هيا قابل قابل الدراري السجيح، تغلط دروك تخلص مستغالي من طارق بالعباس من طارق كاع الولايات، كاع les équipes راهم معولين عليكم، كاع الولايات كرهوكم. ماشي على خاطر البوله، ماشي على خاطر البوله، بوله à part. انا ما دخل لي بوله ديالها قدور اللي كبير بعد الله يسهل عليها. هنا تلعبوا هنا في الدار، هنا تلعبوا عندي هنا في القصر تاعي، ما على باليش بكم مالك ما سمعت بكم هنا غير تاع كريستيانو غير هاك اللقطة اللي دارها لكم قالكم تفرجوا وتربوا. هنا الشيطان على تضربوا فيهم. ها راه حنا jamais هنا يصراو ويكلوا هنايا في المولوديه، المولوديه راهم مسكمين، راهم متربيين، راكم تهضروا فيهم jamais صراو ويكلوا. ما عادش ال partie نتوما صطادكم فيه الحجرة. حنا في 19 جوان انا ما فيش حجره، راني في الشاشة ما خاطر ما كانت حجره، راهم عاقلين تاوعي. نتوما كلاب زريعة فرنسا، نار مري عليكم كاع مرخص. la mafia attaque le pain. يجري مول الخبز انت تاع خبز بابا بلع فمك. والله غير طفي عليكم الضوء، قسم لك بالله راني من نار عمري ما عقلتونيش. على بالي باللي ما عقلتونيش، انا ما عقلتونيش على بالي. انا ولد بومدين، انا ولد بوخروبه، انا ولد بوخروبه، كنت في الروس عايش، انا اللي ما عرفنيش انا ولد خروبه، نقطع على دير بوك الضو انا. ديروا لي حروب اهليه في البلد ديال باريس. والله غير كف يدير ضل الهبل. تحرك، راني مربى الهبل، نهملك. تحرك ودير لي ال renseignement تاعك. لازم يقول لك تحرك، تحرك يا ولدي. نروم لي الرشا تخلعوني انتوما يا البرين، حاسبين رواحكم ضربيه. اذربيجان، البوكو حرام، الشيشان، افغانستان، باكستان، هذو ما خلعوني. شو عشت فيهم كاع، خلعوني انتوما يا البرين. بفو عليكم بجاويين، بفو عليكم المزيتين القراقير. كغوارة كغوارة هذا وهرن، بفو عليكم كغوارة هذا وهرن، بفو عليكم كغوارة دين مالكم كغوارة عنا. شاركم باقيين عنا دين ماك. حفظ لك لغتك وتدخل لك براسك. انا بتغيباني، انا تعرف كان كنت تهضر مع صاحبك. بفو. هذاك العلام هذاك اللي كنت في عقرب كنت وكلها لك هذاك دي فابوا. خرج لي شعر، خرج زبل عليا، طلق.